شرح بسيط لآلية عمل الجهاز. عند النوم يحدث ارتخاء للعضلات وارتخاء للفك السفلي، ويؤدي ذلك إلى الشخير وأحيانا إلى توقف التنفس نهائيا. ارتخاء الفك السفلي يسبب تراجع اللسان إلى الخلف نحو الحلق. عند تضيق مجرى التنفس يحدث اهتزاز في أنسجة الحلق الرخوة أثناء التنفس، وتولد هذه الاهتزازات أصوات الشخير المألوفة. جهاز التاب يمنع حدوث الشخير وتوقف التنفس أثناء النوم. يتم وضع الجهاز على الأسنان، وبواسطة مشبك صغير في طرفه الأمامي يتم تثبيت الفكين معا، وبالتالي يمنع الفك السفلي واللسان من التراجع إلى الخلف بوجود جهاز التاب في الفم. لن يعد الشخير مؤرقا للنوم بعد الآن. المدى الذي يقدم به الفك السفلي يختلف من شخص لآخر بما يتناسب مع حالته. يسمح الجهاز بمرونة في حركة الفك السفلي، مما يسهل عملية تقبله والالتزام به.